مشاش، on n'a pas réussi l'entrée نتاعنا في الماتش. la première mi-temps ما كانتش في المستوى المأمول. قبلنا بونتو بغلطه معناتها débile نتاع ولاد صغار. من بعد la première mi-temps معناتها c'était un fiasco presque total بالنسبة للنادي الرياضي بنزرتي. اللي وريناه في ال première mi-temps ما يشرفناش وما يشرفش لا نادينا، لا ملاعبيتنا، لا اطارنا، لا الناس الموجودة الكل. donc بالنسبة لي انا قلت لهم في ال mi-temps si c'était faisable كنت نجم نخرج 9 او 10 ملاعبيه. on a essayé de rectifier، عملنا quatre changements ضربه واحده، خليت un changement للاخر على اساس une blessure، حاجة باش نحسوا بها. تحسنا شوية في ال deuxième mi-temps، لكن c'était pas assez devant une équipe bien en place تاع مستير، عندها des automatismes باهيين، خادمه معناتها ils sont en confiance اكثر منا. ما نقولش معناتها خير منا برشا، لكن ils sont en confiance، ils sont معناتها dans الثنية نتاع الانتصارات، والثقافة نتاع الانتصارات موجودة عندهم ولات. Tant mieux pour eux، مبروك عليهم. C'était une victoire méritée. اليوم كانوا خير منا، je dis bien اليوم كانوا خير منا، خاطر نحن on n'était pas في نهار باهي.